السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بك مرة أخرى في سلسلة لا كونجيغيزون كأنك تشرب الماء. إن شاء الله عز وجل مع درس جديد، وهو درس إن شاء الله مهم جدا، لأن واحد العدد كبير كيوقع لهم خلل ما بين باسي كومبوزي ولا امبارفي ولا خلط في بيناتهم، لأن يعني بجوج بهم كيتكلموا على الماضي وبجوج بهم كنستعملوهم في الماضي، ولكن فوقاش غنستعمل باسي كومبوزي فوقاش غنستعمل لامبارفي. مزيان، الأمر بسيط جدا. أول نقطة اللي خصنا نتكلموا عليها هو أن on utilise le passé composé pour parler d'une action qui s'est déroulée dans le passé ولكن في واحد l'instant بسيطة، في واحد l'instant صغيرة. يعني كنقول البارح سقطت، البارحة سقطت، ولا أمس سقطت. الفعل سقط يعني كيوقع في واحد اللحظة صغيرة، فما يمكنش الإنسان شهر هو كيطيح، ياك؟ فهو كيطيح في واحد اللحظة صغيرة. إذا الباسي كومبوزي، إذا عملنا مثال جي شوازي سو تريكو، انا اخترت هاد التريكو هذا. هاد شوازيغ فعل اختار كيتم في واحد اللحظه صغيره، الانسان كيمشي وكيختار واحد اللبسه غيلبسها. فهنا كنستعملوا باسي كومبوزي كي لوكسيليير وعندنا لو بارتيسيب باسي. كذلك اذا قلت جي كونتاكتي نوتر افوكا، جي كونتاكتي يعني اتصلت بواحد لافوكا ديالنا، نوتر افوكا يعني المحامي ديالنا. اذا الفعل ديال الاتصال كيتم في واحد اللحظه صغيره، كتصل به بالهاتف او كتمشي عنده او كترسل رساله اللي اساسي انك كتصل به واحد الوسيله معينه، وهاد العمليه ديال الاتصال كتكون في لحظه صغيره. اذا خصنا ديك الساعات باسي كومبوزي. مزيان، بالنسبه لامبارفي كنستعملوه بالعكس، اللحظه اللي كنتكلموا على واحد لاكسيون اللي وقعت في واحد ديوغي، ياك؟ في واحد لانترفال ديال لو طون، ياك؟ في واحد المجال من الوقت. كتقول لمدة شهر وانا مريض، كنت مريض لمدة شهر. اذا مادام كنتي مريض ما بقيتيش مريض، اذا واحد الحدث اللي داز وتسالى في نفس اللحظة كان في واحد الوقت طويل، اذا غادي نستعملو في ديك اللحظة هذيك لامبارفي. كذلك كنستعملو لامبارفي اللحظة اللي كنتكلموا على واحد لابيتود، واحد العادة. كنقول انا كل احد كنت كنمشي للبحر، اولا كل اثنين كنمشي عند الجده ديالي. فهاد العمليه مادام كنعملها كل اسبوع اولا كل شهر ولا كل سنه ولا كل، المهم كل واحد اللحظه معينه، واحد الوقت معين، فهذا كيعني بانني وطبعا خصني نكون وقفت، ياك؟ هاد الحدث ما بقاش كيوقع، يعني تسالى ديك الحدث، ما بقيتش كنمشي لديك البلاصه المعينه. فهذا كيعني بان غنستعملوا لامبارفي. اذا كان شي حدث كان كيوقع في الماضي، ياك؟ وباقي لحد الان، يعني هذا هو الحاضر، ياك؟ باقي لحد الان كيوقع وباقي غادي يوقع في المستقبل، ياك؟ هذا كيعني باننا كنستعملوا بريزون دو لانديكاتيف، كنستعملوا بريزون. كل حد كنمشي للبحر، فكنت كنمشي، باقي كنمشي، وباقي غادي نمشي ان شاء الله في المستقبل، هذه كنستعملوا بريزون. بينما اذا كان شي حدث كيوقع في الماضي، ياك؟ ومن بعد وقف، يعني ما بقاش كيوقع، هذه كان واحد لابيتود كاينه في الماضي، اذا كنستعمل معها لامبارفي. مزيان، كذلك لامبارفي كنستعملوها باش كنوصفوا الديكور. كنقولوا حنا شنو معنى هذا؟ يعني كتوصف يعني يعني اذا كنتي كتكلم في شي قصه كتوصف الديكور ديال القصه. كتقول مثلا البطل جالس في واحد البلاصه فيها الشجر كيف النوما كانوا، وهو كان لابس اللباس الفلاني الى اخره. فهاد الشيء، هذا الوصف هذا كامل اللي حدث في الماضي كامل كنوصفوه بلامبارفي. مزيان، بالنسبه للامبارفي نقدروا نقولوا مثلا لا بلوي طومبي دورون 5 اور، 5 ساعات والمطر يسقط. اذا لمده 5 ساعات المطر يسقط، اذا ضروري غنستعملوا لامبارفي، وكيكون في الاخر ديال الفيرب ا اي تي على حساب الترمينيزم. مزيان، مثلا غادي نقول ال هي فيزيتي سي بارون شاك سومين. اذا لاحظ شاك سومين كل اسبوع كانت كتزور الاباء ديالها. اذا هذه سيتين ابيتود، يعني واحد العاده كانت كتعملها. شوفوا شي مثال بسيط، نشوفوا هذه الجمله هذه. عندنا هنا شاك نوي، كل ليله، ما بوتيت في افي لابيتود، بنيته ديالي صغيره، ما بوتيت في افي كان عندها لابيتود. اذا عندها لابيتود كان عندها العاده. اذا لاحظ هذا ماشي فيرب، ياك؟ هذا ماشي فيرب. شحال من واحد كيشوف لوكسيليير وكيشوف موراه شي حاجه كيقول اذا عندي هنايا شي فيرب كومبوزي، يعني مثلا هنايا
لوكسيليغ افوار في لامبارفي زائد شي حاجة هنا، إذا هذا غيكون بلوس كو بارفي. لا، هذا الثاني ماشي فيرب ياك. كان عندها العادة أنها تلعب دو جوي افيك سي بوبي، كتلعب الدومة ديالها افون دو سو كوشي، قبل ما تمشي تنعس. بلو دو 5 بوبي لا كومباني دون سون لي، أكثر من 5 ديال لي بوبي لا كومباني كانوا يرافقونها. هاد اللام هذا يعود على البنيته ديالي صغيرة، يرافقونها دون سون لي. إذا مادام هادشي هذا هاد لابيتود كانت كتوقع في الماضي ياك، واحد العادة كانت كتوقع في الماضي، إذا لوكسيليغ افوار عملنا له لا كونجيغيزون في لامبارفي. كذلك هاد الفيرب هذا لو فيرب اكومباني عملنا له لا كونجيغيزون في لامبارفي. علاش عملنا الجمع بلوريال؟ لأن هنايا عندنا بلو دو 5 بوبي، عندنا 5 ديال الدمى أو أكثر. كنظن فهمنا الفكرة ياك، يعني كانت كتوقع شي حاجة في الماضي يعني باستمرار، إذا هي لابيتود، إذا ديك الساعات كنستعملو معاها لامبارفي. عندنا هاد النص هذا ولا هاد بضعة جمل هنا، ولي فيرب كاملين انا رديتهم لانفينيتيف. ورد بالك كاين بعض لي فيرب خصهم لا كونجيغيزون، وكاين بعض لي فيرب لا. ورد بالك عنده يكون شي فيرب خصو باسي كومبوزي، وشوف شكون فيهم اللي خصو لامبارفي. اذا نخليك مع التمرين هذا، عمل لا كونجيغيزون داكشي اللي هنا كامل في الماضي، وديك الساعه شوف شني خصنا نعملو، واش باسي كومبوزي ولا لامبارفي ولا لانفينيتيف، على بركه الله. اذا في هاد اللحظه غادي نعتبرك بانك خرجتي التمرين. اذا كنتي باقي ما خرجتيش لحد الان، ضروري تخرجوا ياك، ضروري تخرجوا باش انك تمشي معنا يعني بالتطبيق افضل باش تستافد ان شاء الله عز وجل. اذا من الافضل توقف، خرج التمرين عاد كمل معنا ان شاء الله. اذا حنا نستمروا. اذا عندنا اول فيرب سو لوفي، ولاحظ بان استعملت له انا باسي كومبوزي. علاش؟ لان استيقظ، يعني الفعل ديال الاستيقاظ كيتم في لحظه معينه. ميمكنش نقول بان واحد الانسان 5 ساعات هو كيستيقظ، لا، يعني حين كيفيق، يعني حين كيفتح عينو كيفتحها في لحظه صغيره. اذا ضروري باسي كومبوزي وماشي لامبارفي. اذا هنايا جو مو سوي لوفي، سو ماتان جو مو سوي لوفي سول بور لا بروميير فوا. اذا لاول مره، بور لا بروميير فوا، ما مير الام ديالي نو ما با ريفيي. حتى لو فيرب ريفيي او لا سو ريفيي كتتم في واحد اللحظه صغيره، يعني حين كتمشي كتفيق شي واحد، كتفيقو كتعيط له بالاسم ديالو ولا تحركو كينوض. اذا لحظه صغيره وماشي 2-3 ساعات. اذا ما مير نو ما با ريفيي، ولاحظ هنايا عندنا نو با كتاثر لوكسيليير ياك، نو ما با ريفيي. سيتي درول، كما قلنا بان لوكسيليير اتر كنستعملوه نيت، عفوا لامبارفي، قصدت بان لامبارفي كنستعملوه نيت باش اننا نوصفو ياك. دابا هنا الوصف كنوصفو بان هذا الحدث هذا بالنسبه لهذا الولد الصغير اللي كيتكلم، قال بان هذا الشيء، هذا الامر جا درول، غريب ياك. جو سوي سورتي دو ما شومبر، كيتكلم مع راسو كيقول خرجت من الغرفه ديالي. ولو فيرب سورتير كيتم في لحظه صغيره، اذا كيخرج من الغرفه ديالو في لحظه صغيره. اذا غنستعمل معاه الباسي كومبوزي، وكما كنعرفوا سورتير في باسي كومبوزي كيمشي باتر، خصوصا حين كتكلم على راسك، وكيمشي بافوار اللحظه اللي كتكلم على شي حاجه خرجتيها انت. فدابا مثلا تقدر تقول بان جي سورتي لا طابل مثلا دو ما شومبر، انا خرجت الطابله ديالي او الطاوله من الغرفه ديالي. ولكن اذا بغيتي تتكلم على راسك كتقول جو مو سوي، عفوا كتقول جو سوي سورتي. هنا اي جو مو سوي ديريجي، جو مو سوي ديريجي فيغ لا كويزين. اذا سو ديريجي فيغ لا كويزين، انك توجه نحو المطبخ، حتى هو لقطه صغيره. ما يمكنش نقولوا بان، يعني خصوصا العمليه ديال التوجه، يعني باقي يمكن انك تخلف مده نص ساعه المكان عاد توصل مثلا لواحد المكان، بينما هنايا سو ديريجي فيغ لا كويزين. اذا الامر كيتم في واحد اللحظه صغيره. اذا استعملنا لوكسيليغ اتر، كاستعملنا باسي كومبوزي. وعلاش استعملنا لوكسيليغ اتر؟ لان عندنا الفيرب سو ديريجي ياك، سو ديريجي لي فيرب اللي فيهم سو كما قلنا كاملين كيمشيو مع لوكسيليغ اتر في باسي كومبوزي. ما مير نيتي با لا، امي لم تكن هنا. هنا غنردوا البال، الام ديالو ما كانتش تماك، واش في واحد اللحظه صغيره ولا واحد المده طويله.
لانه هو دخل المطبخ جبر الام ديالو ما تماش، اذا اصلا الام ديالو ما كانتش تماك، يعني ما كانتش تماك واحد المده طويله، يمكن نص ساعه يمكن ساعه د المكانه. المهم السيد ما جبرش الام ديالو، اذا الام ديالو لم تكن هناك. اذا هنا غنستعملوا لامبارفي. لو سيلونس ايتي ايمونس، اذا هنا كنوصفوا بحال اللي قلنا ياك. اذا الصمت كان ايمونس، كان ثقيل بزاف. اذا ايتي ياك، ايتي استعملناها في لامبارفي لان كنوصفوا بحال اللي قلنا. لامبارفي كنستعملوه اما للوصف، اما غنتكلموا على شي حدث وقع في الماضي فواحد المده طويله، ولا كنستعملوه لابيتود العادات. جو سافي كنت اعلم، كما مير نو pouvait pas me laisser seul. إذا بداو فيرب جو سافي كنت أعلم. العملية ديال العلم أنك تعلم واحد الحاجة، فضروري أنك تعلمها لمدة طويلة. فأنا تعلمت واحد الحاجة بقيت كنعرفها وكنتقنها لواحد المدة طويلة. هذا كيقول جو سافي كوما مير إلى آخره. كنت أعلم أن أمي. إذا العملية ديال العلم كتسيب واحد المدة طويلة، إذا ضروري نستعملو لامبارفي. كوما مير نو بوفي با مو ليسي سول. ما ميغ نو بوفي با، لا تستطيع، ما تقدرش تخليني بوحدي. نو بوفي با مو ليسي سول. اذا عندي هنايا بوفوار، اذا هي لا تستطيع في واحد المده طويله. كذلك استطاع، يعني استطاع الفعل ديال استطاع، فطبعا غيكون الاستطاعه في واحد المده طويله، خصوصا الام ديالو ما تقدرش تخليه وحيد. هنا عاش منا ليسي سول، لان عندنا جوج لي فيرب مورا بعضيتهم. الفيرب الاولي هو هذا مصرف، الفيرب الثاني سو ليسي. اذا هنايا هذا الفيرب هذا، عفوا لو فيرب ليسي ماشي سو ليسي. لو فيرب ليسي هذا الفيرب هذا الثاني، يعني ان الفيرب الاولي هو هذا والثاني مورا بعضيتهم، اذا الثاني غيكون في الانفينيتيف. مزيان. مي جافي بور، هذا احساس كيوصفوا هذا السيد هذا، كيقول بان الطفل هذا كيقول بانه هو كان خوفا، كنت خائفا. اذا مادام كان خوفا ما كانش خوفا في ثانيه واحده او دقيقه واحده، بل كان خوفا واحد المده طويله، لان حس براسو بوحده في الدار، لانه سول. اي جي كومونسي ا بلوري. اذا هنا عندنا جوج ديال لي فيرب. الفيرب الاول كومونسي، لاحظ اذا قلت بلوغي بوحده كان عليا نعملها في لامبارفي، لان يمكن يكون كيبقى كيبكي واحد المده طويله، ولكن هو قال بدات. مادام بدات بالبكاء، اذا القضيه ديال البدء كتتم في واحد اللحظه صغيره، يعني كنبداو في واحد اللحظه واحد العمليه معينه وكنستمروا فيها. اذا ديك البدايه هي جي كومونسي ا مونجي، جي كومونسي ا بلوغي، جي كومونسي مثلا اناجي كيعوم في البحر. اللي اساسي كومونسي غتكون في باسي كومبوزي، لان كتوقع في واحد اللحظه صغيره. علاش عملنا الفيرب هذا في الانفينيتيف؟ لان قبل منه ا. اذا كان عندي ا اكسون، ولا كان عندي بوغ، ولا كان عندي دو، ولا كان عندي شي فيرب، دائما مورا هادو الفيرب اللي يجي موراهم كيكون في الانفينيتيف. اذا هنا الحاله اللي عندنا هنا عندنا ا، اذا الفيرب اللي موراها ما يتصرفش. سودان جي اونتوندو سا فوا. اذا مادام قلت سودان، سودان المعنى ديالها فجأة، اذا الفعل اللي موراها غادي يتم في واحد اللحظه صغيره. جي اونتوندو سا فوا، فجأة سمعت الصوت ديالها، دو لا دوزيام ايطاج، من الطابق الثاني، وقالت له هذا الكلام هذا ما تبكيش انا هنايا الى اخره. كنظن النص مفهوم. اذا نزيدو ان شاء الله نشوفوا تمرين اخر. غادي نعطيك هذا النص هذا نيت، وغادي نطلب منك انك تعمل له ان شاء الله عز وجل لا كونجيغيزون ديال لي فيرب كما قلنا، اما باسي كومبوزي، اما لامبارفي، اما ما يتصرفوش، اما ما عرفتش، اما بريزون. المهم شوف راسك شغلك هذاك، حاول انك تعدل التمرين. مع العلم بان يعني حاول تكتب هادشي اللي هنا او تخرجه بسرعه، لان باقي التتمه ديال القصه. غادي نعطيك الصفحه الثانيه الان. اذا القصه كتكمل هنا، ودابا شويه غادي نعطيك اللي من بعدها. اذا هنا كنتهي القصه. اذا ترجع بالفيديو شويه اللور، حاول تبدا من اول، من الاول ديال القصه، خرج التمرين حتى توصل لهنا. انا غادي نخلي لك شويه الوقت ونتوقف الفيديو باش ترجع اللور. اذا فهاد اللحظه غادي نعتبرك صافي كملتي. ندوزو ان شاء الله نصحح. اذا الاول ديال النص كان هيدا: Hier, quand j'étais dans mon bureau.
إذا البارح عندما كنت في مكتبي. إذا عندما كنت في مكتبي، إذا أنا كنت في المكتب ديالي ماشي في واحد اللحظة صغيرة. طبعا مادام خدام في واحد الشركة إلى آخره، فأنا غادي نبقى في المكتب ديالي بضع ساعات، إذا مدة طويلة. إذا خصنا لامبارفي. لو تيليفون سوني، ولكن شكون اللي غادي هنا عملناها في لامبارفي هاد لو فيرب سوني، كاين شكون اللي غادي يعطينا أنه كان في واحد المدة طويلة؟ سوناغي، بدون توقف، بقى كيصوني بدون توقف ديغون توت لا ماتيني. إذا خلال كل الصباح، يعني الصباح كامل، والهاتف يرن وكيعاود يرن وكيعاود يرن. إذا ضروري من لامبارفي. مزيان. سي لو لاندي، إنه يوم الاثنين. لو بيغ جور دو لا سومين، أسوأ يوم في الأسبوع بالنسبة للموظفين، لأن كيكون العمل عندهم مشارجي بزاف. ديك النهار الاثنين كيكون تبارك الله الكليان كاملين كيتصلوا أو كليان كاملين كيجيو للمكتب. مزيان. سودان، فجأة. إذا هذه كتحدد لي فين غادي يكون مصرف الفيرب من بعد. سودان مون باترون ما دوموندي، إذا طلب مني، ما دوموندي طلب مني دو لو سويفغ، أنا نتبعو. سويفغ، إذا لاحظ هنايا سويفغ خليناها في الانفينيتيف. علاش؟ لأن ناخذ منا دو لو سويفغ إلى مكتبه، سون بيرو. لاحظ هنا شنو كاين، لو لونغ دو كولوار، يعني طيلة الممر اللي مشينا فيه. تخيل معايا هذا هو الممر اللي خدامين كيخلفوا فيه باش غادي يوصلوا للمكتب. إذا طيلة هذا الممر هذا، إذا هذا كأنه كيتكلم على الوقت طويل، رغم أنه كيتكلم على المكان. إذا طيلة كان كيخلف في الممر. جيماجيني أوتون دو شوز، يعني كنت أتخيل الكثير من الأشياء. إذا جيماجيني، إذا خصها تكون في لامبارفي. علاش؟ لأن كنتكلم أنا على طيلة ديك الممر. إذا كنتكلم على وقت طويل. بالنسبة لي هو يعني هذا أسلوب مجازي. بالنسبة لي هو يعني كان كيتخيل، رغم أن الممر ما يكونش فيه بزاف، يعني يكون فيه شحال غيخلف فيه بضع ثواني، ما تكملش دقيقة المكانات الخلفة. ولكن رغم ذلك هنا واحد التعبير على أساس أن مادام المدير قال له تبعني للمكتب، هو خوفان ما عرفش شنو وقع. فديك المدة اللي دازها في ديك الكولوار رجعت طويلة، لدرجة أنه واحد المدة طويلة وكيحس براسو أنه كيتخيل طيلة هذيك الممر هذاك. إذا غنستعملو لامبارفي باش نحسو بأن راه هاد العملية ديال التخيل كانت طويلة بزاف. نكملو على النص. إذا دون سون بيرو، كيتكلم ديك السيد كيقول دون سون بيرو il s'est assis près de moi. إذا il s'est assis près de moi. إذا le verbe s'asseoir، ياك le verbe s'asseoir هذا le verbe pronominal. إذا عنده se asseoir، ولكن زولنا ديك لأن كاين هنايا إذا le verbe s'asseoir. بالنسبة لهذا الفيرب هذا لاحظ عملناه في باسي كومبوزي. إذا هو أولا كيمشي بإتر، وحنا عملناه باسي كومبوزي. علاش؟ لأن فعل الجلسة كيتم في لحظة صغيرة، فميمكنش يجلس في 3 ساعات، جلس في لحظة صغيرة. إذا المدير جلس، كيقول ديك السيد بأن المدير جلس بالقرب مني سور لا فوتوي، يعني على ديك الفوتوي. مزيان. ولاحظ هنا إلى فيليغ إيطوني، هنا كاين الوصف، يعني كنقول بأن كان عنده، يعني كان كيبان عليه أنه مستعجب مستغرب، كيستغرب ياك. إلى فيليغ إيطوني كون عندما il m'a posé une question، يعني فوقاش كان عليه الحال أنه مستغرب اللحظة اللي طرح عليا ديك واحد السؤال. شنو كيسولني؟ كيقول لي pourquoi tu ne réponds pas au téléphone، علاش ما كتردش على الهاتف. هنا كيقول بأن j'ai répondu sans réfléchir. إذا j'ai répondu، أنا أجبت. إذا أجبت، مادام أجبت و sans réfléchir بدون تفكير، إذا باينة بأنه جاوب في واحد اللحظة صغيرة. إذا j'ai répondu sans réfléchir، إذا جاوب في واحد اللحظة صغيرة بزاف. علاش؟ لأن كانت مفاجأة بالنسبة له أنه يقول له أنت راه ما كنتش كتجاوب على التليفون. فهو جاوب بسرعة. وشني قال له؟ قال له كوا سو ماتان جو ني غيان في، هاد الصباح هذا ما عملت حتى حاجة من غير أنني جاوبت على الكليون باغ تليفون. إذا هو استغرب صباح كامل وكيجاوب على الكليان، وهاد السيد هذا كيقول له بأنك أنت ما كنتيش كتجاوب.
إذا j'ai répondu sans réfléchir. مزيان. Quoi, ce matin, je n'ai rien fait. إذا زودنا ديك النيغاسيون j'ai fait. je n'ai rien fait. أنا ما عملت حتى حاجة من غير أنني جاوبت على التليفون. دو موراها الانفينيتيف. je n'ai rien fait. أنني ما عملت والو، ما عملت حتى حاجة من غير أنني جاوبت على هذيك. فالفعل ديال أجاب كيتم في واحد اللحظة صغيرة، لأن كل كليان كيتصل وكيجاوب عليه، عاود يتصل آخر يجاوب عليه، هو ماشي. قبيلاتي نسيت ما خبرتك بأن حتى سون قبل موراها كيكون فيغ في الانفينيتيف، بحال اللي كاين هنا هذا المثل جي ريبوندو سون ريفليشير. إذا سون موراها دائما كيكون فيغ في الانفينيتيف حتى هي. مزيان. إذا نزيدو تتمة القصة كتقول بأن après une petite discussion، إذا من بعد واحد حوار صغير، j'ai compris، إذا فهمت. الفعل ديال فهم أنا كيكون الحاجة غايبة عليك وكتفهمها، إذا كتفهمها في واحد اللحظة صغيرة، إذا ضروري خصنا الباسي كومبوزي عفوا. كيل مونسيوني أنه كان يعني مون بروبر تيليفون، يعني أنه كان كيبغي يتكلم لي أنني ما كنردش على الهاتف ديالي أنا الشخصي. إذا مونسيوني كان كيقصد أو كيعني، إذا قصد ولا يعني الفعل قصد ضروري أنه كيتم في واحد الانترفال طويل، يعني من الأول ديال الحوار ديالو معاه هو كيبغي يفهمو بأنك أنت ما كتجاوبش على الهاتف، ولكن وقع بيناتهم حوار واحد المدة هو كيشرح له، عاد فهم بأنه راه كان كيقصد الهاتف ديالو الشخصي. إذا هذا الفعل هذا كيتم في واحد المدة طويلة. مزيان. إي كو ما فام إيتي أ لوبيتال. إذا الزوجة ديالو كانت في المستشفى، والكينونة ديالها أنها كانت في المستشفى طبعا واحد المدة طويلة، ما دخلتش وخرجت في 2-3 ثواني، بل بقات تماك واحد المدة طويلة. enfin je vais être papa. مزيان. إذا لاحظتي يمكن يكون أن انطلاقا من النوعية ديال الفيرب غتعرف واش غتعملو في باسي كومبوزي ولا لامبارفي. فأنا إذا قلت كنت في واحد المكان معين، فالكينونة ديالي ولا الوجود ديالي في ديك المكان طبعا غادي يكون واحد المدة طويلة. إذا قلت أنا مثلا جلست، يعني الفعل جلس كيتم في واحد اللحظة صغيرة، بينما إذا قلت كنت مريضا، كوني مريض غادي يكون في واحد المدة طويلة. إذا انطلاقا غير من النوع ديال الفيرب غتعرف بأن واش خصنا نستعملو معاه الباسي كومبوزي ولا لامبارفي. مزيان. إذا نتمنى الله عز وجل أن يكون استفدتي من الدرس. اسمح لي بزاف إذا كنت طولت عليك، ولكن كانت أمثلة ضروري من نشرحوها مزيان باش الإنسان يفهمها، لأن كاين خصوصا لامبارفي وباسي كومبوزي كاين أسئلة كثيرة كتطرح عليها، يعني كاين عدد كبير ديال الناس كيطرحوا عليها الأسئلة. المهم إذا شفت بأن باقي خصها شي درس آخر يمكن نزيد لها شي فيديو، إذا بان لي بأن مزيان ديك الساعة ندوزو لدرس آخر إن شاء الله. كنتمنى لك التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.